في ناس كتير قوي بيبقى عندها فقد الاسنان وبتاجل موضوع الزراعه. ايه المضاعفات؟ ايه الخطر؟ وخصوصا انه ساعات يكون اللي فاقد الاسنان هي الاسنان الخلفيه، فبيتهيأ للمريض كمنها مش باينه قوي، هي بتبقى باينه ان مفيش ضرر، مستنيين يعني ما اعرفش مستنيين ايه. انا دايما بقول للمريض يعني افضل استثمار في حياتك هو صحتك. انت لو بتعمل اي حاجه في حياتك فهي عشان في النهايه انت عايز تحافظ على شكلك وعلى هيئتك وعلى صحتك. فقدان الاسنان هو مؤشر خطر جدا جدا لتدهور الصحه، ومؤشر خطر لكبر السن. احنا بيجي لنا حد ممكن يبقى ستيل 35 سنه شباب، سنانه مكسره، سنانه متخلعه، لا ممكن ياخد شكل اكبر من شكله 20 سنه. هي القصه مش شكل، هو صحيا بيكون فعلا اكبر من الواقع 20 سنه. عشان يبقى صحتك كويسه محتاج رياضه، عشان تلعب رياضه محتاج اكل، وعشان الاكل ده يكون اكل كويس ويتهضم كويس محتاج اسنان. الاسنان مدخل الجهاز الهضمي. فالمريض بيبص للقصه شكل، وبيبص للقصه ان مفيش وجع. طول ما الشكل مش متاثر وطول ما مفيش وجع هو بيكون مهيأ له ان اتس اوكي. لا بالعكس، في مشاكل كرونيك، مشاكل شغاله انت مش دريان بيها. المشاكل دي اول ما بتاثر على صحتك العامه، مش بس بتاثر على شكلك. بلس هنتاخر، هيبدا يحصل ضمور عظم، هيبدا السنه المفقوده، السنان اللي جنبها تميل والسنان اللي قصادها تنزل، والجنب ده يبدا يحصل فيه لخبطه كامله. وهيجي وقت، هو النهارده كان في ايده يعمل زرعه، هيجي وقت لا هو عشان يعملها هيضطر بقى يلاقي نفسه محتاج ان هو يزرع عظم، ويشتغل في اللي قبلها، ويشتغل في اللي بعدها، ويشتغل في اللي قصادها. فخلاصه الكلام، المريض المفروض يروح للدكتور يعني بدري قدر الامكان. انا دايما بقول لمريضي انت لو عندك حشوه الحقها قبل ما تقلب عصب، لو عندك عصب الحقه قبل ما يتخلع، ولو لسه خالع ازرع قبل ما تحتاج زراعه عظم. فالتاخير بجد بيكون يعني بيأذي المريض وبيتعب الدكتور وبيكلفهم هما الاثنين.